بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني سعيدة أن أنا ألتقي بكم للمرة الثانية في هذه الدورة للتعريف بالمنظور الحضاري الإسلامي. وتكلمنا المرة الماضية عن الأنساق المعرفية المتقابلة وشرحنا ليه بنبتدي بيها، وهنكملها اليوم في موضوع الرؤية الكونية الحضارية الإسلامية، بين قوسين رؤية العالم الإسلامي. دايما عايزاكم تعرفوا حاجة أو تتعلموا حاجة، إزاي أربط بين موضوع والموضوع الذي يليه، يعني كيف تحدث النقلة وكيف يحدث الربط بين الموضوع اللي تكلمنا فيه وموضوع تالي يتكلم فيه. وبالتالي أنا بتساءل معكم لماذا من الأنساق المعرفية المتقابلة كما شرحناها إلى رؤية، أو أنا عايز أتكلم برضو عن رؤى العالم المتقابلة. هجاوب على السؤال ده بأكثر من نقطة. أولا، لأن بأؤكد وأكرر أكثر من مرة أن أزمة أمتنا العربية والإسلامية هي أزمة معرفية وفكرية، ونهوض هذه الأمة لا يتطلب مجرد ثروات وخطط وبرامج عمل وسياسات وإن كانت مهمة، ولكن تتطلب رؤية ذاتية حضارية كلية ينبني عليها النهوض. الرؤية التي سبق وبنينا عليها إنجازنا الحضاري الإسلامي الشامخ الذي كان جزء من الإنجاز الحضاري الإنساني. الأمر الثاني الذي يجعلنا نهتم بهذه الموضوعات هو أننا نعيش في العولمة بآلياتها ومكوناتها على نحو يبرز صراع الهويات والثقافات والأديان، ويجعل فهم هذه الأمور وموضعها من العوامل الاستراتيجية في قلب حسن فهمنا للنظام العالمي الذي يتسم بآليات العولمة. رؤى العالم تعد الأساس والإطار الوحيد الذي يمارس من خلاله العقل الإنساني عمله لاكتساب المعرفة وتحويلها إلى حركة. طيب، النقطة الثانية، كل ده في نطاق سؤالي لماذا أو كيف ننتقل من الحديث عن الأنساق المعرفية إلى رؤى العالم؟ ما الجديد الذي أقدمه بعد ما قدمت الأنساق المعرفية وأنا أتحدث عن رؤية للعالم؟ أنا عايزة أنتقل دلوقتي معاكم من الحديث عن ملامح وخصائص فردية من الفرد، أنتقل إلى الجماعة وللأمة وهي تتكون وتنمو وتتحرك. عايزة انتقل من التفاصيل بتاعت الاختلافات بين الأفراد اللي قد نجد أنها واهية إلى الاختلاف في الكليات الذي يمثل جوهر الاختلاف بين الأفراد وبين الجماعات والأمم. عايزة أنتقل من ملامح خاصة بالذات وتكوينها المعرفي إلى مجموعة القيم والأهداف ومنهجية التفكير والحركة والبناء الحضاري للجماعات وللأمم. يعني إذا كان النسق المعرفي هو عملية هو خاص بالفرد ابتداء وتكوينه المعرفي، لكن لا، أنا لما أجي أتكلم عن الرؤية الكونية الحضارية الإسلامية أو رؤى العالم المتقابلة بتكلم عن ما هو أكبر من هذا ويتصل بالكليات. برضو وأنا بتكلم لازم أميز دايما ما بين الثابت والميزان وبين التغيرات. تفتكروا المرة اللي فاتت لما قلنا أن المصادر المعرفية للنسق المعرفي الإسلامي هي الأصول وهي الثابتة، وأن هناك مصادر أخرى متغيرة اللي هي بتغير البشر وبتغير اجتهاداتهم اللي هي مسميناها المدارس أو الاجتهادات الفقهية. هذه المدارس والاجتهادات الفقهية متغيرة، لكن لازم يبقى عندي دايما ثابت وميزان في الحكم على الأمور، وسأشرح هذا. وبالتالي
الرؤية الكونية الحضارية الإسلامية أو رؤية العالم الإسلامية التي سأتحدث عنها هي الثابتة، لأنها المشتقة من الرؤية القرآنية، باعتباري أن القرآن هو الأصل الأول والأساسي إلى جانب السنة الشارحة والموضحة له. يعني هي الرؤية الكونية ثابتة بحكم مصدرها، ولكنها عند تطبيقها ليست مطلقة في التطبيق بنفس القدر ونفس الاتباع، لأن يتدخل عامل الزمان والمكان، فيظهر أن لدينا رؤية كونية حضارية كبرى واحدة ثابتة بحكم مصدرها، ولكن سنتحدث عن رؤى للعالم نوعية وجزئية وعليها اختلافات وعليها نقاش. النقطة الثالثة أيضا في هذه المقدمة عايزة أقول الرؤية للعالم بتستخدم كمفرد لها أو مرادف لها كلمة الرؤية الكلية، الرؤية الكونية، الفكرة الكلية، التصور الكلي، الفلسفة العامة، التفسير الشامل أو النموذج التفسيري أو الألجوري أو رؤية العالم، وجميعها المقصود بأنها التي تتصدى للأسئلة الكبرى في الدين والفلسفة والعلوم، وهي فيما يتصل بالمنظور الإسلامي هي في الأساس خصائص التصور الإسلامي ومقاوماته كما سنرى. ولكني عايزة أتوقف معاكم، يعني هل مصطلح الرؤية للعالم ده مصطلح يعني منبثق من الخبرة الإسلامية ومن المصادر الإسلامية؟ لا، لا، لكنه له ذاكرة أخرى. الدكتور فتحي المنكاوي في الحقيقة في دراسة متميزة جدا منشورة في إسلامية المعرفة في العدد 42 و43 عنده دراسة متميزة جدا اسمها رؤية العالم والعلوم الاجتماعية. الحقيقة الدكتور فتحي المنكاوي في هذه الدراسة بيقدم يعني إضافة مهمة للغة العربية في هذا الموضوع، فبيقول أنه إن هذا المصطلح يعني نقل إلينا في إطار ما يعرف بهجرة المصطلحات من ثقافة إلى أخرى ومن خبرة حضارية إلى أخرى، واكتسب دلالته وتطوره في إطار الخبرة الحضارية الغربية أولا، ثم انتقل إلينا في إطار ما يسمى توطين المصطلح. ولذا إن كنا بنستخدم كلمة الرؤية للعالم فإننا كما سيلي شرحه بنتكلم عنها باعتبارها رؤية كونية حضارية قرآنية، أو بنتكلم على مستوى تاني أقل وهي رؤى للعالم نوعية. ولكني عايزة أرجع وأطلب منكم أنكم يا ريت تقروا هذا الجزء من الدراسة بتاعت الدكتور فتحي، وهو بيشرح لنا كيف ظهر المصطلح وكيف تطور في العلوم الطبيعية في الغرب، وكيف كان له انعكاسه على الدين والعلوم، وهو أمر مهم جدا عايزاكم تسمعوني فيه كويس شوية. فهو بيبين أن الرؤية للعالم أول ما ظهرت حول بنى العالم ومكوناته من الرؤية الأرسطية التي تنسب إلى طبعا أرسطو الذي يقول بمركزية الأرض في الكون، ثم انتقلنا إلى الرؤية النيوتونية التي تنسب إلى العالم البريطاني الفيزيائي نيوتن الذي يقول بتبعية الأرض للشمس، ثم يأتي فترة أينشتاين وهي النظرية النسبية التي قلبت مقاييس كثير من المفاهيم العلمية حول الكون وقوانينه، وبعد إعادة تعريف مفهوم الفضاء والزمن والحركة إلى ماكسويل بلانك، والذي كشف عن كيف أن هناك مشكلات أمام القياس العلمي، وبذا أضحت هناك علامات استفهام حول التفسيرات
العلمية للعالم التي كان يعتقد أن كل منها لأنه يعتمد على حقائق إمبريقية فهو كل الحقيقة، ولكن هذا التطور والانتقال بين أن الإجابات التي تقدم وإن كانت معقولة ولكنها ليست كل الحقيقة، وأن الكون ليس على ما يعتقد فيه وفق هذه النظريات. وبالتالي كان لهذا الالتحام المباشر مع الكون الطبيعي والتغير في النظرة إليه أو في الرؤية للعالم المتصلة به أثر في تغيير أو تعدد يتجاوز التغيير من المفاهيم والحقائق الخاصة بالكون إلى تغيير في معتقدات الإنسان حول نفسه وموقعه في المكان. وهذا أمر مهم جدا نتبينه ليه؟ لأن هذا البعد الطبيعي من رؤية العالم يتداخل كثيرا أو أضحى يتداخل كثيرا مع معتقدات الإنسان الدينية والأخلاقية. ففي البداية يعني قبل ظهور الأديان كانت هذه الرؤية للعالم وللكون يغلب عليها الرؤية الوثنية، يغلب عليها إعطاء أسماء للآلهة كهي أسماء للنجوم والكواكب، والاعتقاد أن الإنسان هو مركز الكون وهي الجذور زي ما بنقول اللادينية للفكر الفلسفي الأوروبي والغربي بصفة عامة، والذي ارتبط بالتراث الوثني اليوناني والروماني من حيث التصور للكون، فأثر هذا على معاني التوحيد الذي جاءت به الأنبياء، وأثر على الرؤية الدينية في الغرب المسيحي بعد ذلك. وكانت هذه مقدمات يعني التيار العلماني أو التيار المادي الوضعي اللي شرحناه المرة اللي فاتت الذي انهارت في ظل قداسة الدين نفسه، بل تحول العلم وبطريقة تدريجية العلم الطبيعي ليحل محل الدين، وأي شيء متصل بالعلوم الاجتماعية كان هناك تساؤل كبير حوله هو علم ولا لا، لأنه لازم يعكس ويجسد مقاييس ومقومات العلم الطبيعي التي يجب قياسها امبريقيا وهكذا. هذا الأمر اصطدم لدى كثيرين وخاصة من جامعات مسيحية ومن أكاديميين مسيحيين، إن يعني بدأ يتضح لديهم أن الوعي الديني يعني يقع في صدام مع رؤى العالم على هذا النحو الذي تقدم فيه. وبدأت هذه المعركة تأخذ شكل المعركة بين الحق والباطل، بين طاعة الله وطاعة الشيطان، وهي معركة كما يقول الدكتور فتحي البنكاوي تدور روحها في عقول الناس وقلوبهم ومن ثم في حياتهم ومصيرهم منذ بدء الوجود البشري. وبدأ التأليف في هذا الأمر عن رؤية العالم على نحو جديد غير الرؤية المادية الطبيعية التي يعني تربط بين الإنسان والكون وتتحدث عن الدين بطريقة متزايدة كبيرة جدا، على نحو اتجه البعض معه للقول أن هناك اتجاه لتنصير مفهوم رؤية العالم أو التطبيع المسيحي معه. وبدأت الاهتمامات تدور حول تشكيل رؤية العالم المسيحية حول كثير من القضايا وخاصة التعليم العالي المسيحي، ومحاولة الكثيرين تقديم رؤية كلية تجمع بين الالتزام بالإيمان الديني وعمل العقل والتقاليد الأكاديمية. يعني عايزين يعملوا تكامل بين التفكير الديني والعلوم الاجتماعية، وطبعا ده جه في القرنين الأخيرين بصفة خاصة، وده اللي أنا بسميه محاولة لكسر علمنة العلم الاجتماعي
وارتداد من هؤلاء من قاموا بهذه الأمور للأصل، وهو أن يكون هناك للدين تأثير في المجتمعات المختلفة، وأن يكون للمجتمعات تأثير في فهم هذا الدين على نحو يرفع مستوى وعي الذات حول رؤى العالم بهذا المعنى الذي يدخل الإنسان ويدخل المعتقدات الدينية وكيفية تأثيرها على فكر الإنسان وسلوكه. لن أطيل في هذا الأمر كثيرا، ولكن كل ما أريد أن أذكر به يعني وجود مايكل بولاني، وهو كان أصلا طبيب مجري، وتحول في الفترة من نهاية القرن ال19 لتقريبا 1976، حاول يكسر احتكار العلمانية للعلم، وبدأ يتحدث عن أن تدهور الأسس الأخلاقية في أوروبا التي أفرزت حربين عالميتين هو نتاج أن رؤية العالم العلمية البحتة التي شكلت نمط العقل الغربي، وهو يرى أن هي تلك الرؤية المتجذرة في الفلسفة الوضعية الخالية من الأساس الأخلاقي. يعني هنا طبيعة النسق المعرفي، طبيعة الفلسفة العامة بينعكس على الرؤية للعالم وكيف نسلك بعضنا تجاه بعض، فأفرزت حربين عالميتين بهذه الدموية. يعني اللي أنا عايزة أوصله من هذه الجزئية وفي تفاصيل كثيرة، إن مفهوم رؤية العالم حديث، رؤية العالم بمعنى الأخذ في الاعتبار الأفكار والمعتقدات والتصورات والقيم، وليس رؤية العالم بالمعنى المتجسد في العلم الطبيعي فقط، حديث لديهم، يعني نتاج القرنين الأخيرين فقط، وهو جزء من محاولة بعض الاتجاهات كسر العلمنة التي وقع فيها العلم بعد كسر الوثنية مع مجيء المسيحية. ولكن هذا الأخذ في الاعتبار للقيم والمعتقدات والرؤى ووجود الإنسان والتفكير في أثر هذا كله على حياة الأفراد والمجتمعات والأمم وفي التفاعلات الداخلية والخارجية لم يكن أبدا غائبا عن البنيان المعرفي والفكري للمسلمين منذ بدأت الرسالة الإسلامية، لأن التصور أو الرؤية عن الذات والآخر والكون والطبيعة مندمجة في الرؤية القرآنية الكونية الحضارية التي لم يكن لها مثيل في رؤى العالم التي بدأت في تاريخ الفكر الحضاري الغربي. هذه الرؤية الكونية الحضارية التي سنتحدث عنها اليوم وسأستكمل حديثي لكم بعد أن أنتهي من هذه المقدمة، هي التي تجعلنا ندخل في نطاق أوسع بكثير من مجرد الفقه والفتاوى. المنظور الإسلامي الحضاري ليس هو فقط أحكام الفقه، أحكام الفتاوى، هو أوسع من هذا كثيرا، أكثر من الجانب القانوني الإسلامي، لكن هو متصل بالقيم والمبادئ والأخلاق والتوجهات والأسس المجردة الثابتة عبر الزمان والمكان، والتي لا تتغير بتغيرات الزمان والمكان، والتي تظل هي دائما المقياس والميزان الذي يجب أن نقيس بناء عليه اجتهاداتنا
الفكرية والفقهية في كل زمان ومكان مع حدوث التغيرات التي تحدث حولنا. ولذا فإن الرؤية الكلية التي سأتحدث عنها هي على مستويين: مستوى الرؤية الكونية الحضارية القرآنية التي تمثل الثابت والميزان والمشتقة من الأصل، أصل والمصدر الأصلي للمرجعية الإسلامية، وهي رؤية أحرزت نتائجها حين تم تطبيقها في عصور الازدهار، فأينعت حضارة عظيمة عبر خلافة ممتدة مكانيا وزمانيا لفترة طويلة، وتمثلت تجلياتها عبر كل المجالات الحياتية: نظام الحكم والعلاقات الدولية وتنظيم المجتمع. وهذه الرؤية حين لم يعد إدراكها بنفس القدر، بل حين تم تشويهها وانحرافها، وطبعا ده له أسباب كثيرة مجتمعية وسياسية داخلية وخارجية، بدأ منحنى الحضارة الإسلامية ومنحنى الوحدة الإسلامية ومنحنى العدالة الإسلامية ومنحنى العالمية الإسلامية في الهبوط. وعندئذ بدأت تظهر لنا رؤى نوعية وجزئية يسميها البعض رؤى للعالم أيضا، وهي تختلف من حيث قربها أو بعدها. البعض يجعلني أقول على هذا النحو: طيب إزاي؟ يعني هضرب مثل بسيط، لأن بكرة إن شاء الله يعني الأستاذ مدحت ماهر سيتكلم معكم عن خصائص النموذج الحضاري الإسلامي أيضا في فترة قوته وفي فترة ضعفه. لكن أضرب مثال على سبيل المثال: قيم الحرية، قيم العدالة والشورى والحرية قيم أساسية في الرؤية الكونية الحضارية الإسلامية كما سنرى، ولكن بمراجعة الفقه السياسي الإسلامي عبر مراحل القوة إلى الضعف نجد أنه تحول إلى مبرر للملك العضوض ومبرر أحيانا للاستبداد. فالفقه السياسي الإسلامي وهو اجتهاد بشري يتغير بتغير الزمان والمكان بدأ يعاني من آثار الابتعاد بدرجة أو بأخرى ولأسباب عدة عن منظومة قيم ومبادئ وأسس الرؤية الكونية الحضارية الإسلامية. ولذا فإن هذه الرؤية تظل محكا مهما جدا لأن نجيب على التساؤل: ما الفارق ما بين الإسلام والمسلمين؟ الفارق ما بين الإسلام والمسلمين أن المسلمين بشر يجتهدون عبر الزمان والمكان تحت تأثيرات مختلفة تؤثر في فهمهم وإدراكهم لأصول هذا الإسلام عقيدة وأحكاما وفقها حتى عبر التاريخ، وفي ظل تأثير الزمان والمكان اللي هم موجودين فيهم، لكن دائما الصلة موصولة بينهم وبين الأصل والثابت. برضه يجيب لنا عن السؤال الفارق ما بين النظرية والتطبيق، بين المثال والواقع، وهذه أمور جميعها لها قواعدها للفهم والتي تنبع أيضا من المرجعية الإسلامية. ولا يعني أن على الإطلاق أننا نتحدث عن الفارق بين الإسلام والمسلمين أو بين النظرية والواقع وبين النظرية والتطبيق وبين المثال والواقع أننا لدينا شيء اسمه الإسلام مثالي لا يمكن أن يتحقق. لا، هو من ذاته بيقدم لنا وفق الرؤية القرآنية قواعد تحقق النموذج وقواعد الابتعاد عن النموذج وقواعد الصعود وقواعد السقوط وقواعد النهوض مرة أخرى. لو أنا انتقلت بقى عشان أتكلم معاكم عن هذه كلها مقدمة
يعني نتكلم فيها لماذا الانتقال من الأنساق المعرفية المتقابلة إلى الرؤى المتقابلة، ما ضرورة وأهمية الحديث عن هذا الأمر الآن، ما معنى مصطلح الرؤية للعالم وتاريخ ظهوره في الحضارة الغربية، والاختلاف بين نقله إلى المجال الحضاري الإسلامي الآن واستخدامه الراهن، وبين وجود مناظرة له ولكن على نحو مخالف في المضمون في التصور الإسلامي وفق العقيدة الإسلامية والقواعد والأسس والمبادئ الإسلامية، وكيف أن هذا الأمر مهم جدا في إشكالية العلاقة بين الثابت والمتغير. طب بنتقل بقى معاكم للنقطة أولى، ما هي الرؤية الكونية الحضارية القرآنية؟ الحقيقة عندنا في كتاب مهم جدا، وفي عدة كتب في هذا المجال، مش كتاب واحد، في كتاب وفي أحيانا يعني ده الكتاب ده اللي هو بتاع الدكتور عبد الحميد أبو سليمان، وعندنا موجود على CD وموجود على موقع المعهد العالمي للفكر الإسلامي. هذا الكتاب من يعني من أواخر الحاجات التي أنتجها الدكتور عبد الحميد أبو سليمان رئيس المعهد العالمي للفكر الإسلامي، وهو بيقول إن مهما تعددت جهود المفكرين المسلمين في شرح أسباب التخلف وأسباب النهوض وكيف إذا لم يضعوا يدهم على هذا الأمر وهو الرؤية الكونية الحضارية القرآنية كمنطلق والمبتدأ، فلن يكون هناك جدوى من الآليات والأدوات والخطط والبرامج، لأن التعرف على الرؤية واستيعابها والتربية على ضوءها والتعليم على ضوءها والتخطيط على ضوءها إذا كانت واضحة هو الذي يجعلها هي محدد الغايات والموفر للدافع، هي الأساس الأول والأكبر لكل فعل وحراك إنساني وحضاري. وما لم يكن هناك رؤية كونية حضارية إيجابية توفر الغاية والدافع فلن تتحرك الأمة ولن يتحرك الإنسان، ولن تفيد الآلات والأدوات والوسائل والتهديدات والإرشادات والنصائح مهما كانت وفيرة، لأننا في هذه الحالة سنكون مفتقدين للرؤية والدافعية، ولابد أن تستعيد الأمة دوافعها وغايتها وحراكها الإسلامي الإعماري الحضاري الخيري. الحقيقة الدكتور عبد الحميد أبو سليمان بيفيد في المقدمة في شرح هذه النقطة، كيف لا يمكن لأي منهجية ولا أي مبادئ لهذه المنهجية وما يتعلق بها من قيم ومفاهيم أن تنتسق بنيتها وتكون فعالة في التأثير إذا لم تنبني على رؤية كونية حضارية سليمة البنية واضحة الملامح والقسمات، لأنها هذه الرؤية بمنزلة الجذور التي تنبثق منها هذه المبادئ والمفاهيم والقيم والآليات والخطط والبرامج، وتحدد طبيعتها وتمثل مرجعيتها وتحدد الغايات الكبرى المقصود تحقيقها. ويرى أن هذه الرؤية تنبثق من رؤية الأمة العقدية القرآنية أو الكونية أو ما يسمى رؤية العالم، لأن هي التي تحدد فهم الإنسان فردا وأمة وجنسا لذواتهم ولمعنى وجودهم وللغاية من هذا الوجود، وعلاقة هذه الذات بالآخر وبالعالم وبالكون في كل أبعاد هذا الوجود ومآل هذا الوجود. يعني بعبارة أخرى زي ما قلنا النسق المعرفي هو اللي بيحدد موضع الله من ثلاثية الكون والطبيعة والمجتمع والإنسان. ففي النسق المعرفي الإسلامي الذي فيه
هذا المكون الله في مركز التفكير، فلا بد أن يكون المصادر المتصلة بالله وهي القرآن هي المصدر الأساسي لرؤيتنا الكونية الحضارية عن الذات وعن الآخر. وهذا أمر زي ما قلت تتصدى له عدد من الأدبيات مباشرة تحت هذا العنوان أو كجزء من أجزاء خاصة بخصائص الفكر الإسلامي، خصائص النموذج الإسلامي. لكن النقطة اللي بيحب يركز عليها الدكتور عبد الحميد أبو سليمان إنه بيبين إن الرؤية دي وإن كانت ساكنة ومتضمنة وموجودة ممكن اكتشافها من القراءة القرآنية كما في أعلى الصدر الأول في الإسلام فترة الرسول عليه الصلاة والسلام والخلافة الراشدة، فأجادوا وأحسنوا ما فعلوه وتلمسها بعدهم من تلمسها فأجادوا. بيقول إنها لم تظل هكذا، ولهذا مررنا الحضارة الإسلامية بمراحل تدهور وانهيار، ولذا يربط النهوض من جديد بالوعي بهذه الرؤية مرة أخرى وبتجديدها مرة أخرى وبإزالة ما حاق بها من تشويهات حالة دوننا ودون النهوض الحضاري كما نريد حتى الآن، حتى يحقق الإنسان الفعل والإعمار الحضاري الخير، وحتى يكون لديه الحماسة للأداء الحياتي في أبعادها الفردية والجماعية المادية والروحية. فاكرين احنا المرة اللي فاتت قلنا النسق المعرفي الإسلامي يزيل التناقضات بين الثنائيات، الفرد والجماعة، العقل والوحي، المادة والروح، الجسد والروح، القيم والواقع، الجزء والكل. فهنا الحماسة للأداء الحياتي في أبعاده الفردية والجماعية المادية والروحية، أي أن الإنسانية في هذه الرؤية القرآنية الإعمارية الحضارية تستجيب لدوافعها الفطرية الروحية وحاجاتها المادية في نفس الوقت، الروحية والمادية، لا بدوافع النزعات المادية الأنانية الآنية العدوانية الحيوانية الأمارة بالسوء القائمة على القهر والتظالم، حيث لدى هذه النزعات المادية الأنانية القاسية الحق للقوة. ولكن وهذا ما نريده في الرؤية الكونية لابد أن تستجيب لفطرتها وحاجاتها بالأسلوب والوسائل والدوافع والنزاعات الضميرية الروحية السوية القائمة على قيم العدل والإحسان والإخاء والسلام بأشمل المعاني، حيث القوة للحق وليس الحق للقوة. هنا تكون النفس الروحية الضميرية اللوامة. الحقيقة يفيد الدكتور عبد الحميد أبو سليمان في بيان الأسباب التي أدت إلى تشوهات في الرؤية في هذه الرؤية القرآنية، وأهمها هو الاعتقاد بأن هناك تعارض بين العقل والنقل. أهم مكونات هذه الرؤية أمرين: الرؤية للعلاقة بين الأنا والآخر، الآخر في كل مكان، وأهم حاجة تانية الرؤية عن كيفية تحقيق السلام في العالم الذي هو القيمة العليا أو القيم العليا في الإسلام، ولكن بالمعنى الخاص بالإسلام وليس بالمعنى الزائع الرائج الذي يحمي معالم أو التنازلات والاستسلامات، وليس السلام القوي القائم على العزة والكرامة والحق والحرية واحترام الذات واحترام الحقوق العادلة. فدكتور عبد الحميد الحقيقة بيشرح الأنا والآخر في
في الرؤية القرآنية فيقول أن الأنا والآخر في الرؤية القرآنية الكونية والخطاب القرآني. خلوا بالكم بقى، لن نرى رؤية صراعية صدامية استئصالية ظالمة قاهرة، وهذا من الأصل ذكرا أو أنثى، أسود أو أبيض، مؤمنا أو غير مؤمن، فهم جميعا إيه؟ إنسان. إنسان. ومن هنا مفهوم الإنسانية مش واحد، ففي مفهوم للإنسانية منطلق من المرجعية الماركسية، ومفهوم للإنسانية منطلق من المرجعية الليبرالية، وفي مفهوم للإنسانية أو للإنسان منطلق من الرؤية القرآنية. فهم جميعا إنسان يجمعهم ويوحد بينهم انتماء وحدة الكل الإنساني. فالأنا والآخر الإنسان أيا كانت هوية هذا الإنسان، العرقي أو الثقافي أو الحضاري، فالإنسان والإنسانية في منظور الرؤية القرآنية الكونية كائن وكيان واحد، خلقوا إخوة سواسية، إخوة سواسية في الأسرة الإنسانية الكبرى. الأنا والآخر طبعا لما أقول في الرؤية القرآنية تبقى مستمدة من قراءة القرآن، من قراءة القرآن قراءة موضوعية أفقية تبحث في هذا المعنى الذي نقدمه بدون تعارض أو تكرار أو كما يقول البعض تناقض بين أجزاء وأخرى. فبالتالي الكتاب يعني يشتق هذه المعاني من القراءة في القرآن للآيات في الصور المختلفة حول نفس المعنى، والتي تمثل كلا متكاملا وروحا سارية في النص القرآني. نستطيع أن نقول أن رؤية العالم القرآنية هي رؤية كونية حضارية. وهشرح يعني إيه بعد ما أقول التفاصيل، يعني إيه رؤية كونية حضارية. فالأنا والآخر في الخطاب القرآني رجال ونساء، شعوبا وقبائل، ألوانا وأنسنة، فردا وجماعة، دوائر متداخلة، فهم نسب وقربة وجوار وإنسانية وشريكة العدل والسلام والمودة والرحمة والتسامح والتعاون والتآزر. الأنا والآخر يختلفون ويتميزون في القدرات والطاقات، وليس للتسلط والاستعلاء ولكن للتعاون والتكامل. الأنا والآخر دعوة بالحسنى إلى الخير، وتعاون على البر والتقوى، وترشيد الأمر بالحكمة دعوة للمعروف، ونهي الرفق والإخلاص عن المنكر. الأنا والآخر وإن اختلفوا إنسانيا في الرؤى والتوجهات، وهذا أمر طبيعي، ليس هناك تنميط ولا قولبة في الرؤية القرآنية التي أساسها كسنة من سنن الله في خلقه وفي اجتماع البشر التنوع والتعدد. وإن اختلفوا إنسانيا في الرؤى والتوجهات فهذا في أصل الخلق، تنوع في وحدة ووحدة في تنوع. وأنا والآخر بحكم الوحدة والانتماء والإخاء الإنساني، فإن العدل وحده هو الذي يحكم البينية حتى في حالة العداء والتنافر. لابد أن يحدث عداء وتنافر، ولابد أن يحدث أحيانا قتال، ولكن كيف يدار، وكيف أصلا يندلع، وكيف ينتهي. إن انتهى بوقف بغي من فئة على أخرى فأصلحوا بينهم، مش استأصلوا، مش انهوا. وهكذا في غير ذلك من الأمور.
الكونية عن الأنا والآخر، وأيضا عن ما يتصل بالسلام أفاض فيها الدكتور عبد الحميد. بما يتصل بالسلام هو طبعا رفض العنف ضد الآخر الإنساني لأسباب القهر، ولكن للقوة وللحرب مكان في الرؤية القرآنية. فهي ليست رؤية زي ما بيسموها باسيفيست، سلمية، لا تدعو إطلاقا إلى حرب ولا تدعو إطلاقا إلى استخدام قوة، ولكن تدعو للحرب وبناء القوة وفق قواعد وضوابط شرعية لا تجعل من الحرب غاية ولا تجعل من الحرب وسيلة للاستئصال المخالف أو العدو، ولكن تجعل منها أداة ظرفية لازمة لحماية الحقوق ولحماية الإنسانية، وتدار وفق قواعد معينة وتعلن وفق قواعد معينة، وغايتها هي كما قلت حماية الإنسانية. وهنا يأتي كل الحديث عن ما يسمى الجهاد الدفاعي أو الجهاد الهجومي، وهل الجهاد إرهاب، وكل هذه الأمور سنأتي عليها. هذه الرؤية الكونية الحضارية بركيزتيها زي تستند إلى مجموعة من المبادئ الهامة جدا، وعلى رأسها وفي كينونتها التوحيد، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، والتربية على التوحيد مؤداها أن الإنسان يعرف أن كل شيء بيد الله سبحانه وتعالى، وأن يحب هذا الله، هذا الرب سبحانه وتعالى، ويتقبل كل ما يطلبه منه وما ينهيه عنه، ويتوخى رضاءه في كل ما يقدم عليه من عمل وفق التوحيد. معنى أكبر كثير من هذا التوحيد الاستخلاف، الإنسان مستخلف على الأرض، وهذا له دلالات كثيرة جدا في معنى حيازة الإنسان للأرض، أو حيازة الإنسان للمال، أو حيازة الإنسان للصحة، أو حيازة الإنسان للعلم. فهي ليست له بمفرده، ولكنها له ولجماعته ولأمته وللعالم، يفيد بها ويستفيد منها ويجعلها منهى لخير وليس منهى لعدوان واستعلاء أو عنصرية. الاستخلاف، العمران والتزكية، القيم أو التأسيسية للرؤية الكونية الحضارية، ويترتب عليها ما يترتب من علاقات بين الأفراد، ومن علاقات بين الجماعات، ومن علاقات بين الأمم. وبالطبع التربية على هذه الأمور جميعها كانت جزءا مندمجا من التربية والتعليم في ظل الدولة الإسلامية، حين كانت الشريعة هي منطلقها وغايتها، وحين كانت مرجعيتها الإسلامية هي المرجعية الأولى غير المنازعة، ولكن دون انغلاق، وبالتالي كان الجميع يشب عليها، وإن تفاوتوا في درجة استيعابها والعمل بها بالطبع، لكن كان موجود التربية عليها كجزء مندمج من نظم التربية والتعليم والثقافة والحياة، وليس كما نحن عليه الآن. هي نتعلمها في نظم موازية للتعليم وللتربية، ونبحث عنها في آليات وأدوات الثقافة بمنكاش كما يقولون، ومن يتمسك أو يرتبط بها يقال عنه أنه متطرف أو منغلق أو يرفض للمعاصرة
كل هذه الأمور. هناك مجموعة ثانية من المبادئ الأكثر يعني تفعيلا عند قيمة العدل، قيمة الحرية، قيمة المساواة، قيمة الإخاء، قيم النصرة، قيم التكافل، قيم المسؤولية، قيم القصاص، قيم ومبادئ كثيرة يعني يتم التربية عليها والتعليم بناء عليها، وصياغة السياسات الاقتصادية والاجتماعية والسياسية بناء عليها. يعني مهما يعني أفضت، طبعا أنا عندي وقت طبعا مش عايزة، مهما أفضت في شرح هذه الأمور فلن أوفيها حقها، ولكن كل ما أقدمه لكم هو شكل الوجبة، شكل الخريطة، ملامحها الكبرى، مكوناتها، الرسالة من مقتضاها، وهو أمر لا يغني كما قلت من قبل، وسأظل أقول لكل مهتم بهذا المجال من العمل الدؤوب والقراءة الخاصة والتعلم الذاتي على أكثر من مستوى حول هذه الأمور، ناهيك عن يعني الاستيعاب والوعي بها كمنطلق لسلوك فاعل، وليس مجرد يعني أفكار نظرية دون تفعيلها في خدمة النفس وخدمة الأسرة وخدمة المجتمع وخدمة الجماعة الوطنية وخدمة الأمة وخدمة الإنسانية، كل بما يستطيع أن يفعله. فأنا هنا بقول لاحظ كلمة الكونية أنها للعالمين كافة وليس للمسلمين فقط، وهي انطلاقا من القرآن لأنه هو خاتم الرسالات وهو للعالمين، يخاطب المسلمين وغير المسلمين، يخاطب المؤمنين والمنافقين. وكلمة الحضارية، رؤية الكونية الحضارية، بمعنى أنها شاملة وليست رؤية جزئية خاصة مثلا بالجانب السياسي أو الجانب الاقتصادي أو الجانب الاجتماعي أو الجانب النفسي. دي المظلة اللي تضم كل هذه الجزئيات في كل واحد، فتعطي له ما يسمى الحضاري. الحضاري ليس معناه المتبدل، لا، الحضاري فيما يتصل بالمنظور الحضاري الإسلامي هو ما يتجاوز الجزئية إلى الكل، ما يتجاوز الفقه والفتوى فقط الذي يركز عليها البعض، ما يتجاوز الأحكام والحدود فقط في الشريعة إلى ما هو أكثر من هذا في الشريعة، هو ما يتجاوز الأسرة إلى المجتمع، ما يتجاوز الأمة إلى العالم، ما يتجاوز القيمي إلى الواقع، إلى فقه الواقع، إلى حقيقته، إلى سنن الله في الكون في الاجتماع. هذا هو مفهوم الحضاري، ونحن لدينا كتاب مهم جدا في هذا الأمر في مفهوم الحضاري، وأيضا مفهوم الحضاري كامل في كل يعني إصداراتنا. تجد هناك وقفة عند الحديث في أي موضوع إلى التذكرة بمعنى الحضاري من مرجعية إسلامية، هي سمة لرؤية كلية شاملة تعكس النسق المعرفي الإسلامي الذي ينجينا، لأنه ينطلق من التوحيد
ينجينا من أسر الثنائيات البغيضة بين الجزئيات، الأنا والآخر، المرأة والرجل، الداخل والخارج، القيمي والمادي، العقل والنص، الروح والمادة. يتجاوز هذا ليقدم لنا رؤية كلية إنسانية رحبة تعارفية انفتاحية، تتجاوز هذه الثنائيات النكدة المتصارعة لتجعل من هذه الثنائيات تنوع وثراء وليس تضاد. أعتقد أن يعني هذا هو المستوى الكلي للرؤية للعالم من منظور إسلامي. لكن لابد، لو أكيد أنتوا قدامي دلوقتي وفي حد فيكم كده ذكي هيسألني السؤال ده، بس الواقع اللي حوالينا وفي عبر التاريخ بيبين لنا تجارب بتشير إلى أن الرؤية للعالم لم تكن هكذا دائما في حال المسلمين أفرادا أو جماعات أو حكاما أو أو دول، وأن هذا هو المثل بقى. احنا قلنا ده الميزان، ده المقياس، لكن لا يعني انه مثل بمعنى انه مجرد لا يتحقق ولم يتحقق، لا، تحقق واثبت جدواه وظهرت تجلياته وتطبيقاته. اجعلنا مثلا على سبيل المثال نقارن بين الفتوح الإسلامية وبين موجات الاستعمار الغربي، فنعرف الفارق ما بين الرؤية الكونية الحضارية المنبثقة عن النسق المعرفي الإسلامي في مواجهة النسق المعرفي المادي الوضعي العلماني، أو الرؤية للعالم المنبثقة عنه باعتبارها مركزية واستعلاء واستعداء للآخر. فنقارن بين أساليب الفتوح وبين أساليب الاستعمار، بين أساليب الحكم الإسلامي للأراضي المفتوحة في مجملها. وحد هيقول لي ما في استثناءات، أيوة في استثناءات، والاستثناءات بتزيد بقى إيه في فترات الضعف، في فترات الهجوم عليا من بره. التاريخ بقى هنا أهمية قراءة التاريخ، وإن أنا أميز ما بين المراحل الإيه التاريخية. هقول له أيوة طبعا. وهنا يوصلني للمستوى الثاني اللي أنا عايزة أتكلم فيه، وهو يخرج بنا بقى من المستوى الكلي من الرؤية القرآنية إلى رؤى نوعية أو جزئية للعالم، سواء كانت فقهية أو سياسية مجتمعية أو ثقافية. يعني هنا بقى بيظهر فيها إيه؟ التركيز على بعد معين من المنظومة، ما هياش حضارية بالمعنى الكلي الشامل، ما هياش قرآنية بمعنى أنها الميزان والنسق، لا، دي أكثر اتصالا بالممارسات والخبرات والاجتهادات المتغيرة والمتنوعة، ويسميها أصحابها أو يسميها من اهتموا بها أيضا رؤى للعالم، لأنه هناك قيم ومفاهيم ومبادئ وقواعد خاصة بمجالات معينة في أوقات معينة. فدايما نسأل نفسنا ما علاقتها قربا أو بعدا بالرؤية الكونية الحضارية عبر الزمان والمكان، قياسا على خبرة النموذج اللي هي فترة الرسول عليه الصلاة والسلام والخلافة الراشدة. طبعا أنا هنا هدي أمثلة بعض النماذج اللي أنا اشتغلت عليها الحقيقة، واللي أنا يعني اهتممت بها بقدر اهتمامي بموضوع المنظور الحضاري الإسلامي للعلاقات الدولية. وأيضا وموضوع الرؤية للعالم هو أكثر اتصالا بالعلاقة بين الأمم والثقافات والحضارات، أكثر منه
اتصالا بالداخل، لكن برضه له اتصالا بإيه؟ بالداخل، لأن في التقاليد الإسلامية الفكرية ليس هناك ذلك الفصل ما بين الداخل وإيه؟ والخارج، كما في بعض المدارس الحديثة التي تعتبر أن النظم السياسية الداخلية منفصلة تماما عن، وإن كانت دي مدارس تقليدية تغيرت حتى من داخلها. فطبعا تخصصي العلاقات الدولية يعني هو الذي فرض علي أن أنا أقدم هذه المجموعة من الرؤى النوعية. أنا الحقيقة أتكلم معاكم فيها على أربع مجموعات من الأمثلة، والحقيقة هي موجودة في أكثر من مصادر كثيرة تتكلم عن هذه الموضوعات، لكن برضو أنا فيما اشتغلت فيه الكتاب ده اللي هو العلاقات الدولية في الفكر السياسي الإسلامي، ده آخر إنتاجي، صدر سنة 2013، وإن كنت قد استغرقت في إعداد هذا الكتاب أكثر من 15 سنة، وكنت أتردد في إخراجه حتى شاء الله أمرا فظهر. ففي بعض النماذج التي سأتحدث فيها معكم. أيضا هي دراسة يعني أعتز بها الحقيقة قوي، وهي نشرت في مجلة الأزهر على أكثر من عدد، ولكنها كانت قدمت في مؤتمر دولي في مكتبة الإسكندرية في مايو 2011 تحت اسم تعارف الحضارات، وهي اسمها نماذج تاريخية للتعارف والحوار خلال الحرب والدبلوماسية. في أيضا عدد الحقيقة مهم من الأعداد اللي أصدرتها مجلة إسلامية المعرفة، وهي المجلة التي تصدر عن المعهد العالمي للفكر الإسلامي، وهو العدد 45، وفيه هو عدد خاص عن رؤية العالم في المنظور الإسلامي، وإن كان بيركز على مش الرؤية الكلية الكونية الحضارية التي قدمها كتاب الدكتور عبد الحميد أبو سليمان، ولكن بيركز على ما أسميته أنا رؤى نوعية للعالم، سواء من مجموعات، سواء من مفكرين، سواء من هذا، ولذا فإن هذا العدد بيتكلم على رؤية العالم عند الإسلاميين، بمعنى الحركات السياسية الإسلامية المعاصرة، وعلى رأسها زي مثل الإخوان أو الحركة اللي هم خدوا نهجا سلميا، أو الحركات السياسية الإسلامية التي لم تأخذ نهجا إسلاميا، وبيضرب مثالا واضحا فيها اللي هو تنظيم القاعدة، لدرجة أنه كان يعني حديث كبير جدا عن رؤية العالم لدى القاعدة، رؤية العالم لدى الحركات السياسية الإسلامية، يعني كيف ترى هذه الحركات السياسية الإسلامية نفسها مقارنة بالداخل في أوطانها، ومقارنة بالخارج، هل الخارج عدو أم صديق أم يعني كذا. فهذا العدد بيشير إلى هذا، والأهم إنه بيشير لموضوع مهم جدا أيضا من الرؤى النوعية، اللي هو تسمعوا عن تقسيم المعمورة في الإسلام إلى دارين، دار الحرب ودار السلم، بيسموه التقسيم إلى دارين، دار الحرب ودار السلم. هذا العدد أيضا يناقش مدى صحة هذا التقسيم على أسس مختلفة، من واقع كتابات عديدة رأت في هذا التقسيم ليس أصلا من الأصول الإسلامية، أن المسلمين دائما يرون أن العالم يا إما نحن دار السلم ودار الإيمان، والعالم دار الكفر ودار الحرب، ولكن هذا كان تقسيم فقهي بمقتضى زمن معين كان العالم يتربص به بالدولة وبالرسالة الناشئة، وكانت فعلا هذه الرسالة والدولة الناشئة في حالة حرب
مع جميع القوى المحيطة بها. وبالتالي يعني الإشارة إلى هذه المصادر شيء، وإننا خليني أرجع أقول أن أشهر الرؤى النوعية، الرؤى للعالم النوعية زيوعا وأكثرها زيوعا وأكثرها نقاشا هي الرؤية، رؤية الدارين في تقسيم المعمورة كما قلت، دار السلم ودار الحرب. ورؤية رؤية الانتشار أو نشر الإسلام بالسيف أو بالإيه؟ بالجهاد. وزي ما قلت وهي رؤى دائما محل نقاش. زي ما قلت تجدد الحديث عنها مع ما يسمى رؤية القاعدة للعالم منذ 2001، وكل ما يتصل بالإرهاب الإسلامي عدنا يعني عقد من الزمان الكل، سواء الاستشراق السلبي أو الاستشراق الجديد الذي يفهم الإسلام جيدا في مناظرات يعني لا تنتهي ولا حول ما يسمى الإرهاب الإسلامي بسبب أحداث 2001. برضو بعد حرب الخليج، عدوان العراق على الكويت، برضو الأمر ده خد اهتمام كبير جدا، وكان في كلام عن رؤية الإسلاميين للنظام الدولي. دكتور إبراهيم البيومي كان كاتب دراسة ممتازة في هذا الأمر عن هذه الفترة. طبعا دلوقتي عندنا ومن فترة من ساعة الثورات أيضا كلام كتير سواء في الخارج أو في الداخل عن رؤية الإسلاميين الذين صعدوا مع الثورة للعالم، كيف سيتعاونوا مع العالم، كيف ستكون سياساتهم الخارجية. طبعا وبعد الانقلاب الأخير في مصر الأمر بيصور بطريقة كبيرة جدا مع اتهام الإسلاميين بالخيانة للوطن، وأنهم لا يحترمون الوطن ولا الدولة الوطنية، لأنهم أكثر انتماء للأمة أو للجماعات أو الحركات الذين ينتمون إليه، وبذلك هم مستعدين للتضحية بالأمن القومي كما يريدون، لأن رؤيتهم للعالم هي رؤية الأمة والجماعة والمسلمين والآخرين، إما أعداء يا إما كفار لا يجب التعاون معهم. وبدأ يعني المتابع بقى واللي عايز يتابع هذا الأمر، هذه صحيح بعد الله دي مواقف سياسية أيوة، بس هم بيحاولوا يفسروا المواقف السياسية لهذه الجماعات وهذه الحركات برؤاها، بأفكارها، بمعتقداتها، وليس بحساباتها للمصالح. ومن ثم يأتي موضوع الرؤى للعالم دائما متناسئين أن جزء كبير من المواقف السياسية لهذه الحركات، يعني مثلا زي أيام القاعدة كانوا يقولوا أصلهم بيبصوا للعالم كأنه شيطان، وأنه لا، طب هو أيضا هذا العالم الغربي له سياسات ظالمة غير عادلة في كافة أرجاء العالم الإسلامي. يعني دائما التركيز على قيم ومعتقدات وأفكار هذه الحركات والجماعات واتهامها دون أخذ في الاعتبار واقع السياسات وأفكار ومواقف الأطراف الأخرى. طبعا أنا يعني هذه الرؤى خاصة بالعلاقات بالأمم الأخرى ونشر الدعوة والفتوح ونشر الرسالة. الحقيقة أنا ليا في هذا الكتاب العلاقات الدولية في الفكر الإسلامي قراءة أنا أتمنى أنكم يعني تستطيعوا أن تقرؤوها، لأني أنا دائما أقول شاهد شاهد من أهلها، يعني زي ما في سورة يوسف يعني شاهد شاهد من أهلهم، بيقدم يعني مغزى كبير جدا.
وبالفعل أنا فيما يتصل بالرؤى الاستشراقية حول هذه الرؤى النوعية للمسلمين حول تقسيم الدور وحول الانتشار بالسيف وحول رؤى الحركات الإسلامية وكده، عملت قراءة. وطبعا أنا لن أستطيع أن أشرح دلالاتها، لكن أتمنى أنكم تقدروا تقرأوها في هذا الكتاب اللي هو العلاقات الدولية في الفكر الإسلامي، في الصفحة من 178 لحد صفحة 190 أعتقد. عملت فيها قراءة في فكر 4 من كبار المستشرقين: توماس أرنولد في كتابه الدعوة إلى الإسلام، وكتاب مجيد خضوري عن القانون الدولي الإسلامي الذي يحلل فيه كتاب الشيباني الكبير، والثالث هو برنارد لويس الشهير، والرابع هو برنارد لويس في كتابه في مقالته الإسلام والحرب والسلام في كتاب The Legacy of Islam، وأخيرا كتاب ميشيل رازار إنسانية الإسلام هيومانيزم الإسلام. الأربع قراءات دي بتقدم يعني الدعوة إلى الإسلام بيقدم قراءة منصفة جدا أن الإسلام لم ينتشر بالسيف، لأن رؤية المسلمين ليست رؤية العنف ولكن رؤية الدعوة. مجيد خضوري بيشير إلى أنه لم يكن هناك نظرية تقليدية أو رؤية تقليدية عن العالم لدى المسلمين اسمها دار السلم ودار الحرب، لأن دي كانت يعني إبداع فقهي وفق متطلبات هذه المرحلة. طبعا برنارد لويس بيضرب عرض الحائط بده كله، بيبين أن هذه كلها تكتيكات من الفكر الإسلامي، وأن الأصل في الفكر الإسلامي هو القوة والحرب. ميشيل رازار الحقيقة بيقدم يعني مش عايزة أقول لك يعني قراءة مختلفة تماما. بيقول مثلا على سبيل المثال إن الحرب في الإسلام هي وسيلة وهدف، وهي لا تضع الشعوب بعضها أمام بعض، ولكن تضع المقاتلين في مواجهة بعضهم البعض، ولذا في أن القتال في الإسلام هو بشكل من الأشكال ممارسة حضارية وتعزيز للقيم الحضارية الأصيلة ومنع العدوان عليها. ميشيل رازار بيقارن بين الخبرة الإسلامية والخبرات الأخرى في الحروب، وخاصة في الحضارة المسيحية الغربية، فتقوده إلى الإقرار بالبون الشاسع وليس التشابه، كما بين أرنولد في مقارنته بين أساليب الانتشار السلمي وأساليب الاضطهاد التي اتبعتها في الخبرتين، الانتشار السلمي في الخبرة الإسلامية والاضطهاد في الخبرة الحضارية الغربية. ولذا فإن ميشيل رازار يستدعي مستنكرا إخراج مؤسسي القانون الدولي الأوروبي المسلمين من دائرته لاعتبارهم كفرة لا يستفيدون من قانون الحرب، وفي المقابل يعتبرون أن الجهاد المقدس عند المسلمين ليس إلا تعبيرا، يعني هو بيرفض هذا باعتبار ما يسميهم الجهاد المقدس عند المسلمين ليس إلا تعبير عن تعصب المسلمين الديني. وأمثلة أخرى بيستخدمها ميشيل رازار زي حكاية استعادة الأندلس التي قامت على طرد المسلمين أو قهرهم على التنصر. في المقابل يستدعي خبرة الإسلام في حماية الكتابيين حماية إلزامية بمقتضى الشريعة، على أساس أن حقوق الإنسان غير المسلم محفوظة ومصانة بالشريعة، وما لها من إلزام ديني يفوق إلزام الميثاق العالمي لحقوق الإنسان. كما يعتبر ميشيل رازار مجال معاملة الأسرى من أبرز المجالات توضيحا انطباق منظومة القيم الإسلامية وشريعتها على مجال الحرب. أنا عايزة أقول إيه بالحقيقة
مظلة، هي ميزان، ولكن لابد أن تنعكس على مجالات مختلفة، منها مجال الحرب والسلم، منها مجال رؤية العلاقة مع الأمم الأخرى. فبقدر ما هناك رؤى قد تبدو أنها ضد هذه الرؤية الكلية، مثل ما يسمى رؤى القاعدة للعالم، على أساس أنها رؤية تقوم على أعمال الإرهاب والعنف، فإن هناك خبرات أخرى وتجارب أخرى تبين قدر الاقتراب أو البعد من هذا النمط الكلي. في مستوى تاني من مستويات الرؤى النوعية متصل بالعلاقة بين مكونات الأمة، فهناك في رؤية عن وحدة الأمة، عن وحدة الدولة، دولة الخلافة، وفي رؤى بتتكلم على بعد ما بدأت اللامركزية في الخلافات، وبدأت الخلافات الإسلامية، وبدأ يعني التجزيء سواء تحت يعني نعرات السلطة والاستقلال أو تحت تقسيم الاستعمار، وبرضه الأمة بين التجزئة والوحدة. لكن هي في كل الأحوال الأمة الإسلامية كمفهوم عقدي واجتماعي وعمراني هو أساس من أسس الرؤية القرآنية، حتى لو كانت هذه الأمة في دولة واحدة أو في عدة دول، فهي أمة واحدة. وبالتالي هنا الرؤى النوعية للعالم، هل يعني أني أرى أن هذه أمة واحدة إن أنا بكون بنظر للأمم الأخرى نظرة عداء إذا كانت هذه الأمة قامت على الرابطة العقدية، وإذا كان الأمر كما كان في جزء من التاريخ قامت على أساس دولة واحدة ودولة خلافة ولم يعد هذا ممكنا، هل ينتهي مفهوم الأمة؟ لا، تظل الأمة الإسلامية باعتبارها مفهوما عقديا أساسا في الرؤية القرآنية عن العلاقة بين المسلمين بعضهم وبعض. وهذا لا يعني على الإطلاق أن هذه الأمة تقوم على أساس عداء للأمم الأخرى، بل أن الرؤية القرآنية هنا بتقدم أساس جديد لتكوين الأمم، وهي الرابطة العقدية أو الرابطة بين قوسين ممكن تكون الرابطة الإيديولوجية، وليس بالضرورة رابطة اللغة فقط أو الأرض فقط. فهذا يجعل الأمة أكثر اتساعا وانتشارا وتعبيرا عن ما أشرنا إليه من وحدة التنوع وتنوع في الوحدة، أن الأمة تضم كل الأعراق والأقوام والألسن والألوان دون تمييز طالما تربطهم وحدة العقيدة. وهذه العقيدة تلزمهم بأمور تجاه الأمم الأخرى لابد من احترامها تحقيقا للتعارف والحوار والتداول وغيرها من الأمور. وطبعا من العجب الآن أن نجد أن أحد الأعضاء لجنة ال50 وعلى الملأ وأمام الجميع لا أعرف يعني تعبيرا عما وصل إليه من جهل أو تعبيرا عما وصل إليه من معاندة للذات وللتاريخ والحضارة، أن يقول أنه ليس هناك أمة إسلامية على الإطلاق. فحتى من لا يعتنقون هذه العقيدة ويقرؤون في التاريخ وفي الفكر يعرفون جيدا أن هناك أمة إسلامية، والكتابات في العالم الكتب الغربية والفرنسية والألمانية وكلها تتحدث عن هذه الأمة، يسموها The World Community of Muslims، يسموها The أمة. كتاب بتاع Reimagining the
دكتوراه رائعة من أكسفورد، هفتكر اسمه. المهم هذا المستوى في رؤية فقهية هي له، في رؤية بتتكلم على جواز التعدد في الإمامة أو جواز التعدد في الدول، لكن أيضا في رؤية حضارية. يعني عايزة أوصل إيه؟ أن الرؤى للعالم يعني تستوعب الفقه والفتوى ولكنها تتجاوزها إلى ما هو أكثر فكريا وقيميا وهذا الأمور. فنجد مثلا أن الدكتور سيف الدين عبد الفتاح في مقالة له أو في دراسة رائعة عن تراث العلاقات الدولية في الفكر الإسلامي يتكلم عن كيف أن ابن خلدون له رؤيته في تفسير يعني تطور الدولة الإسلامية من كونها دولة واحدة ولكنها بدأت تتجزأ. ليه؟ لأنها مثل الكائن تنمو وتتسع وتتعدد أقاليمها وتتعدد الأعراق التي معها، ففي سعة لقدرة الدولة على الحفاظ على هذا. فحين تتسع الدولة أو تقل هذه السعة وتقل هذه القدرة وتبدأ الاستقطاعات في هذه الأرجاء مثل أي كائن حضاري. دول مستويين هم، مستوى العلاقات بين الأمم ومستوى مكونات الأمم. هناك رؤى نوعية عن هذه العوالم يقدمها الفقه الإسلامي، يقدمها الفكر الإسلامي، يقدمها من اهتموا بهذا الفقه والفكر من المستشرقين، وهي تبين أنها دائما محل إيه؟ محل نقاش ومحل نقد وتنازع على حسب طبيعة الإيه؟ الفترة الزمنية والمشاكل القائمة. أستطيع أن أقدم مجموعة ثالثة من الأمثلة عن هذه الرؤى للعالم والنوعية، وكيف أن الرؤية الكلية تتجلى في مناطق مختلفة. وأنا بقصد هنا المجال الثالث ده نحن والآخر، يعني كيف ندرك بعضنا بعضا كمسلمين وغير مسلمين. الحقيقة أنا هنا عندي برضه في كتاب العلاقات الدولية في الفكر السياسي الإسلامي في مبحث اسمه حالا أنا تعبت وعايزة إيه أبطل. مبحث اسمه كيفية إدراك المسلمين للغرب. الحقيقة بدرس فيه 3 نماذج من الأدبيات. دراسة كتبتها الدكتورة علا أبو زيد، ودراسة كتبها ودي أستاذة عندنا في كلية الاقتصاد بس معارة بقالها فترة طويلة لجهة دولية، وهي أستاذة نظرية وفكر سياسي إسلامي قديرة جدا. في دكتور خالد زيادة وهو سفير لبنان في مصر وهو أستاذ اجتماع وعلوم سياسية متميز. وهناك كتاب دكتورة نازك سابايارد وهي تركية، وكتاب كان بالإنجليزية ومترجم إلى العربية. والنماذج الثلاثة تنظر إلى كيفية الإدراك المتبادل بيننا كمسلمين وغيرنا فيما هو يتجاوز أحكام الفقه وأحكام الحرب والسلام. كيف ندرك بعضنا البعض، ومتى زاد اهتمام المسلمين بالغير، ومتى زاد اهتمام الغير بفهم المسلمين. ودي قضية كبيرة الحقيقة نفسي يبقى عندي وقت ان انا اتكلم معاكم فيها. ولكن هذه النماذج بتقدم لنا يعني أمثلة على رؤى نوعية للعالم، كيف يرى المسلمين العالم حولهم وكيف يرى العالم المسلمين حولهم في فترات تاريخية مختلفة، من فترة القوة الإسلامية وفترة الضعف الإسلامي وفترة الهجوم الاستعماري وفترة الدولة العثمانية، وفي ظل قضايا
كثيرة كيف يدركون بعضهم بعضا، كيف يرون بعضهم بعضا، كيف يرون العالم من حولهم. وأخيرا بتأتي برضو اللي هو ده اللي أنا بقوله في الدراسة بتاعتي بتاعت نماذج تاريخية للتعارف خلال الحرب والدبلوماسية. فعندي الحقيقة كذا نموذج عن كيف يرى المسلمون غيرهم في مواقف معينة. فمثلا وكيف أن النسق المعرفي الإسلامي إذا كان متمكنا من شخص أو جماعة لابد أن ينعكس على سلوكها بقيمه ومثالياته. فمثلا في كتاب اسمه كتاب الفتوح العربية الكبرى، أكبر الكتب التي كتبت عن بالإنجليزي ومترجم إلى العربية، ويهتم هو لماذا نجح المسلمون نجاحا سريعا واسع النطاق في الفتح، وكيف تمكنوا من تحويل الفتح إلى تغيير دائم في مصائر المناطق والشعوب. وهذا الكتاب الحقيقة بيقدم طريقة يعني علمية متميزة في فهم تاريخ الفتوح على نحو يخالف تماما السائد في كتب الاستشراق والتاريخ الأوروبية والأمريكية المتحيزة ضد هذه الفتوح. فيبين في مقدمته كيف أن هذه الفتوح كانت سلمية، وكيف رأى أهل البلاد المفتوحة في الفاتحين سادة أفضل من سادتهم القدامى. لكن أنا يهمني غير ده كله بيذكر هذا الكتاب فارق بين العرب والمسلمين وبين أعدائهم من حيث العادات والمواقف والقيم سواء في الحرب والسلم، على نحو يبين. يعني مثلا في قصة منقولة عن كتاب فتح مصر لابن عبد الحكم، بيتكلم عن المواجهة العسكرية، فبيصف سلوك فارس عربي واثنين فارسيين بيزنطيين. قد تبدو هذه القصة بسيطة مقارنة بأحداث فتح الإسكندرية، إلا أنها بينت وفق المؤلف هو اللي بيقول كده، المؤلف بتاع الفتوح العربية الكبرى، الفارق بين أثر الترف والغنى وعدم اعتياد خشونة الأمور الحربية عند البيزنطيين في مقابل حياة الزهد والتقشف والحرمان لدى الفارس العربي وقدراته القتالية العالية، إلى جانب إيمانه الشديد برسالته ودوره، فضلا عن تمسكه بالفضيلة وعدم مبالاته بالأغراض المادية زي الغنائم، بل والانصراف بعد أن قاتل الفارسين البيزنطيين وهو ضعيف الجسم الذي يركب حصانا يعني ضامرا ليس عليه عدة ولا عتاد مثل الآخرين الذين يفرون في العدة، بعد أن قاتلهم وعاد إلى مكانه غير آبها أن يأخذ ما كانوا يرتدونه ليقرأ القرآن. يعني هذا الأمر، يعني هذه الرؤية للعالم لدى هذا الفرد الجزء من جيش في مواجهة عدو. أيضا في كتاب مهم جدا أيضا من الكتب الدراسية التي تهتم بهذا الأمر، اللي هي الصور المتبادلة وكيف نرى بعضنا البعض عن وأثر النسق المعرفي وأثر الرؤية للعالم على هذا الأمر. عندنا كتاب مهم جدا للمؤرخ أسامة بن منقذ الكناني، في كتاب اسمه رد الاعتبار، بيقدم فيه فترة حروب الإفرنجة التي أسماها الأوروبيون الحروب الصليبية. الكتاب ده بيبين عادات أهل الشام وفلسطين في غمرة تلك الحروب، والأهم هو رؤية المؤلف عن الصليبيين خلال معاركهم وخلال تفاعلهم مع المسلمين. والمذكرات بتاعت أسامة بن منقذ على هذا النحو تمثل وثيقة حية من وثائق حروب الإفرنج، حيث
تصور المؤلف حياة الناس وهم يعاملون هذا العدو وكيف يرونه. فيصور عن طريق السرد الحكائي أسامة بن منقذ، وده من واقع تقديم المحقق للكتاب، ويستحضر الوقائع والمواقف حياة الناس التي تجري تحت سطح الأحداث الدامية، ويقف عند الصور العميقة المؤثرة منها وما كان يقع لهم داخل بيوتهم وكذا كذا، أو هم يعاملون هذا العدو الغريب الذي جاءهم من الأرض الكبيرة أوروبا كما كانوا يسمونها، ويتكلم لغة عربية لا يفهمونها، ويبدو فظا غليظا لم تثقله الحضارة، فهو جهما ضخما لا تسعه العين. المحقق يقول أن الكتاب يعد وثيقة حية، لأن أنا قريت هذا الكتاب لما أشوف هو بيحكي عن التفاعل، فيقول وثيقة حية قل نظيرها في رصد إحساسنا بالتفوق الحضاري العام في القرون الوسطى وخطره في رد غزو الإفرنج ديارنا أيام تلك الحروب، وهو يعني بذلك التفوق في الأسلوب الذي كنا نتناول به حياتنا ونظمنا في السياسة والاجتماع والتربية والعمل، وتتحقق فيه نظرتنا إلى الإنسان والوجود وما ينتج من نتاج العقل والمادة والروح. شايفين النسق المعرفي والرؤية الكلية تنعكس على سلوكنا ونحن نتمثل هذا العدو وننظر إليه، إذ لم يكن عند هؤلاء الغزاة مقارنة بنا على ما يبدو في هذا الكتاب ما نتعلم منه شيء، وقد كانوا في كثرتهم الغالبة عساكر وفلاحين يعيشون في قلاع وحصون مفردة. أسامة في هذا الكتاب يتجسد فارس عربي مسلم يحفظ تقاليد الفتوة الإسلامية في أحسن مظاهرها وأقوالها، الشهامة والإقدام والجرأة والالتزام الخلقي، ويشخص لأهم صفات الرجال الكبار الذين يراهم ينتسبون بحق إلى أمته، ويظهر أمضى أسلحتها في المعترك الذين خاضوا إيمانهم بالله مقدر الأقدار ومؤقت الآجال والأعمار، إلى جانب إحساسهم بتفرد شخصيتهم الذي جمعهم على اختلاف أصولهم ومنابتهم، ووقفهم أمام الغزو والغزاة موقف المؤمن بالنصر القادر على صنع أسبابه على امتداد المعركة الطويلة. يعني لا أريد الإفاضة في القراءة أكثر من هذا، ولكن أريد أن أختم وأقول أن هذه النماذج النوعية التي قدمتها وغيرها كثير تبين أن ما يتصل بالنسق المعرفي والرؤية الكونية الحضارية إنما يعني يتجلى في كثير من مجالات التعليم والتربية والسياسة والاقتصاد والاجتماع، سواء في إنجازها الإيجابي إذا تمثلناها حقيقة أو في تأثيرها السلبي إذا شوهت ولم ندركها حقيقة. ولذا فمن أهم الأمور والمفاهيم التي يجب أن نأخذها في الاعتبار ونحن ندرس مجالات العلاقات الدولية والنظم، ليس فقط المفاهيم التقليدية، ولكن مثلا في مجال العلاقات الدولية زي ما ندرس مفهوم الدعوة والقوة والجهاد والحرب والسلم والصراع والجماعة والأمة وهكذا، فيجب علي أن أدرس مجموعة أخرى خاصة بالإنسان، بالتنوع، بالتعدد، بالتعارف، بالحوار، بالتعايش، بالإخاء، بالمساواة، بالتسامح، بإنسانية الرسالة الإسلامية، بالتعارف، التعايش الحضاري، التدافع الحضاري، ابتلاء الأمم، الطغيان، الاستكبار الدولي، العمارة الحضارية، التوازن الحضاري، الإبدال الحضاري، التداول، الفقه الحضاري، الحوار الحضاري، عالمية الرسالة، وغيرها من الأمور
التي فيها وبها يترجم النسق المعرفي الإسلامي نفسه، وتترجم الرؤية الكونية الحضارية القرآنية نفسها مقارنة بغيرها من المفاهيم المستقاة من النسق المعرفي المادي الوضعي والرؤية الكونية الغربية التي تزخر بها وتنضح بها المفاهيم من حيث التعصب والعنصرية والاستعلاء والمركزية، وتنضح بها الممارسات من حيث الاستعلاء والاستبداد والهيمنة، كما يتضح لنا مثلا من أسباب الاستعمار وأنماط الاستعمار وسياساته ومقولات المركزية الأوروبية والعالمية الغربية. ولكن يجب أن نذكر أن هناك مراجعات عديدة حدثت في داخل هذه المدارس الغربية ضد المركزية الأوروبية وسعيا نحو أيضا كسر علمنة العلم واستدعاء القيم من جديد في ظل الاتجاهات النقدية وما بعد الكولونيالية والاتجاهات التي تتحدث عن التعددية الحضارية والرد الاعتبار للقيم والأخلاق. ولكن حتى الآن هذه الاتجاهات لا يظهر تأثيرها الكبير على السياسات، كما أن ما لدينا من حديث عن المشروع الحضاري الإسلامي لا يظهر حتى الآن في تجليات واضحة على الحركات الإسلامية أو بمختلف أنواعها أو حتى عند الحكومات في الدول الإسلامية. وأعتقد أن هذا يكفي الآن، وأراكم على خير في مرة قادمة بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله.